السلام عليكم الاخوات، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ بخير؟ نتمنى تكونوا بخير وعلى خير. اليوم ان شاء الله يا ربي جبت لكم هاد appartement اللي الثمن ديالها الصراحة جد مناسب للجميع. كما كتشوفوا appartement كاملة مصلوحه تبارك الله، مصلوح بالزليج ديال هاد الارض، بالكبس، بالصباغه، بالسراجم، بالبيبان، كلشي معاود. هاد appartement كاينه في مدينة طنجه، الثمن ديالها جد مناسب، كتباع بالفراش ديالها. فيها جوج البيوت وصالون زائد هاد المقعد هذا كما كتشوفوه، فيها جوج ديال الدوشات، حمام وطواليت عزكم الله. كما كتشوفوا الصالون تبارك الله راه زوين بزاف. بالنسبة للكبس حتى هو معاود، الديكورات بالاثاث ديالك كامل، يعني ما غادي تشري حتى شي حاجة، مجرد غادي تجيبي حويجاتك اللي غادي تلبسي وتغسلي رجلك وتدخلي لدويراتك. صراحة كلشي ديال على برا، بيوت النعاس كلشي qualité زوين، معدله على اليد ومشريه بالشهوة يعني، والثمن ديالها رائع جدا اللي غادي يصدمكم. بالنسبة لهاد appartement جات الاطلاله ديالها زوينة بزاف، كطلع على الرومبان، كطلع على المرجان، وكطلل على التوتال، وكطلل على واحد التجزئة والطبيعة اللي زوينة بزاف. هاد appartement جات في مدينة طنجه، موغوغا كبيرة، طريق تطوان، مرجان ديال طريق تطوان اللي معروف بزاف. هاد appartement جات في الطبقة الثالثة. بالنسبة للعماره كاملة فيها 4 ديال الطبقات، وكل طبقه فيها 4 ديال appartements. بالنسبة لهاد الكوزينة كما كتشوفوا مصلوحه بالبيبان ديالها، بالزليج، بكل شيء ديالها. بالنسبة للالات الالكترونية راه كاملة مشريه من على برا كاملة، يعني شي حاجة اللي معدله بالشهوة. وكما كتشوفوا الدوتشا يعني داكشي كلشي جاي من على برا، حتى من الزليج qualité زوين. بالنسبة للبيوت النعاس qualité زوين. بالنسبة لهاد appartement فيها 60 متر مربع، فيها جوج البيوت وصالون وزائد واحد المقعد صغيور كما كتشوفوا هو هذا. بالنسبة للبيبان ديال الخشب معاودين كاملين، وعاد البيبان رائعين جدا ديال البيبان ديك النوع اللي كيديروا في الفيلات ماشي العاديين. وحتى الباب ديال الدار يعني ديال الدخلة راه فيها الباب ديال الحديد اللي ما مذكوراش هنا في الصورة، يعني كنقول لكم يعني باش تكونوا عارفين. وكما كتشوفوا بالنسبة لهاد يعني الا بغيتو ما تخليوش جوج ديال بيوتات النعاس ممكن تبيعوا واحد، حنا كندخلوا في البيع ديالو. وهذه الدوتشا كما كتشوفوا يعني هذه الدوتشا والحمام كاينه ب la chasse ديالو بكلشي ديالو. الا بغيتو تتكلموا معنا وبغيتو تشوفوا هاد البارتما هادي مرحبا بكم والف مرحبا. اتصلوا بينا على الرقم اللي على الشاشة، وغادي ان شاء الله يا ربي نديروا معكم وقيته اللي غادي تمشيو تشوفوها مباشرة. بالنسبة لهاد appartement راه ما فيها حتى شي عيب اللي يتعيب فيها. وبالنسبة للثمن 38 مليون اخر ثمن، حيت يعني هاد ال appartement هادي راه الفراش ديالها طايح بالثمن، والخشب ديال الصالون راه كامل خشب شوك كامل معدل على اليد، l'éponge ديالو اللي مزيان، ال finition اللي فيها كامل زوين. الا عجبكم هاد الفيديو ما تنساوش تبارطاجيو مع الحباب والصحاب باش تعمل فائدة. وكما كتشوفوا الكوزينة راه فيها لابادوره من النوع الممتاز، سامسونج ماركة كبيرة، الخشب ديال البلاكارات كلشي كبير كلشي زوين. كذلك النبيره، كذلك الفران ديال الضو، كذلك ال potager، المهم كلشي حتى من الاثاث كامل ديال المواعن البلاكارات كاملين عامرين. هادشي اللي بغيت نذكر معكم. حتى التريه كما كتشوفوا تبارك الله راه النحاس ماشي التريه ديال 2000 درهم 3000 درهم، التريه ديال 6000 درهم الفوق. كما كتشوفوا غير الباب ديال الكوزينة تعطيكم الاخبار.